علاش ما خاصكش دير الطاقة الشمسية على اختلاف الاستعمالات ديالها في المنازل أو الضيعات الفلاحية؟ أولا، الطاقة الشمسية طاقة نظيفة كتمكنك تحول أشعة الشمس إلى كهرباء واللي كتستعملها بالمجان، كتمكنك تنتج كهرباء بالمجان لمدة 25 سنة، كما أنه يمكن لك تبيعها. الشمس مصدر هذا الخير كله اللي كتنتج طاقة كتساوي 3,850,000 كونتيليون جول، واللي هي كمية كتعادل احتياج ساكنة الأرض بآلاف المرات. التكنولوجيا تقدمات والناس عرفوا قيمة هذه الطاقة المجانية، داكشي علاش توجهوا بشكل كبير وطوروا معدات وأجهزة كتمكنك تستافد منها. الألواح الشمسية اللي هي عبارة عن خلايا من مادة السيليكون مدعمة بمواد أخرى كتنتج الكهرباء مباشرة من أشعة الشمس. على اختلاف هاد السلع، الفريق ديال الطاقة سود كيدرس السلع المتوفرة في السوق وكيختار لكم الجودة الجيدة اللي غتناسب الاحتياجات ديالكم. فريق متمرس في المجال واللي كيتواصل مع المصنع مباشرة لمعرفة خصائص كل سلعة على حدة.